مرحبا شباب. اليوم هو آخر يوم إلي بقسم الطب الجيني. صراحة كانت أحلى فترة قضيتها من أول ما بدت كورونا بال 2019. تنذكر وما تنعاد. كونه اليوم الأخير فحيكون عندي إشياء كتير إني أعملها. من ضمن هالإشياء حيكون عندي شرح قدام البروفيسور حول موضوع كروموزوم 14 انفيرجن. البروفيسور حكت لي كمان انه حيكون عندي 10 دقايق نحكي فيها عن لبنان. كانت سمعت عن لبنان من خلال رواية قرأتها للكاتب اللبناني الشهير أمين معلوف. صراحة استغربت من شهرته الواسعة هون بتركيا. يومي بيبدأ على الساعة 7 على صوت المنبه الروتيني. في غسل وشك، فرش اسنانك، حط الحليب على النار يسخن شوي. بهالوقت بحضر خبز التوست مع مربى الكرز، فطور سريع خفيف ظريف. الحليب جاهز، رشة قهوة خفيفة بس مشان الطعمة. الصبح بكير ما بحب اشرب قهوة كتير لأن ذاتا بيكون عندي نشاط، فبأجلها للساعة 10 أو 11 بيكون أحسن. الساعة 8 أنا جاهز للطلعة. أكيد شفت هالجمال بالطريق، حوقف قله مرحبا هلو. طريق من البيت إلى المستشفى بياكل معي حوالي 25 دقيقة مشيا على الأقدام. بحب أني أبدأ يومي بأني أكون لطيف مع أي شخص بشوفه، طبعا مع المحافظة على الابتسامة. الساعة 8:30 وصلت على المركز من بعد ما وضعت أغراضي. معي نص ساعة قبل ما يبدأ الدوام. أول شي كوب من الشاي التركي الساخن. العاملين هون بيفطروا كل يوم سوا مع بعض، كل حدا بيجيب معه شي من البيت بجو من الألفة رائع جدا. صراحة نادر لما تشوف هيك جو بغير أقسام. دعوني حتى أتذوق شي مثل المعمول مشغول بالبيت، كان طعمه رائع جدا. شكرا جزيلا. مسكت الايباد وبدأت راجع السلايد يلي حقدمه اليوم قدام البروفيسور بعد الظهر. كنت عم رتب بعقلي شوية جمل جاهزة اقدر اقولها خلال الشرح. كوني حاشرح بلغة غير لغتي الام، فممارسة الجمل يلي بدك تحكيها قبل الشرح هو شيء مهم جدا. شكرا تيد اكس يوتيوب على هالنصيحة. الساعة 9 بيبدأ الدوام مثل العادة بالكروموزوم اناليز مع دكتور فولكان ودكتور يونس. هون كنا عم نحلل لمريض تريزومي 21. يلي عم نعمله أن نحاول نجد الكروموزومات الرقم 21. الأشخاص الطبيعيين بيكون عندهم 2، بينما الأشخاص المرضى بيكون عندهم 3 كروموزومات. الساعة 10:40 دقيقة قررنا ناخد بريك، فانتقلنا إلى غرفة الاستراحة الخاصة بدكاترة القسم. هيدي الماكينة هي بتطحن، هي بتغلي، هي بتعمل كل شي. فالقهوة بتطلع فخامة. كنت بفضل يكون في حليب أو كوفي ميد، بس القهوة على هالمنظر كيف ما كانت وشو ما كانت أكيد حتكون فانتاستيك. الساعة 11 أنا هون مع دكتور بيركاي. كان عم يشرح لي كيف بيكتبوا التقارير الطبية لوزارة الصحة، كونهم لازم يرسلوا تقارير شهرية مفصلة عن كل المرضى يلي نعملهم فحص بالقسم الجيني للمستشفى. بالصدفة مرقنا على مريض معه حالة مرضية نادرة جدا خبرني عنها، يلي هي اسكوبار سيندروم، وهو مرض من أشهر أعراضه تصلب المفاصل. يعني المريض بيكون عنده مفاصل ولكن ما بيقدر يحركها. في كتير من الأحيان بنفقد هدول المرضى عند الولادة أو بعد الولادة مباشرة، وقتها بيكون اسم المرض Lethal Pterygium Syndrome. ليش يا ترى سموه اسكوبار؟ أنا بعرف إنه راح فكرك إلى الشخص يلي أحدث ضجة في كل أنحاء العالم، كل وسائل الإعلام والسوشيال ميديا حكت عنه بفترة من الفترات، بس لا، ما له علاقة ببابلو اسكوبار تاجر المخدرات الشهير. يعني الاسم ما له علاقة بالزلمة. عم اروي لكم هالقصة ما مشان شي، بس مشان اتذكرها إذا انسألت عن هالمرض بشي امتحان قادم. خلصنا القعدة كنت خبرتن عن فيروز وعن تأثير أغانيها السحري على الدماغ في الصباح، وبما أنه كنا بعدنا قبل الظهر فسمعنا شوية موسيقى لفيروز يلي حأحكي عنها مفصلا بشرحي للبنان بعد الظهر. الساعة 12:30 وقت الغدا. شبيبي قال حبوا يروحوا اليوم على مكاننا القديم كلية الطب. إذا أنت من لبنان أو من أي دولة شرق أوسطية فأنا أكيد بتفهم نظرتك التعجبية على وجبة هالغدا، لكن بتعرف شو، خلاص بلا ما نحكي. أكلت وحدة كونه جيت متأخر والشباب كانوا مخلصين. هون مستر أرتورول كان جايب معه شوربة بالترمس، اختراع أول مرة بشوفه بحياتي. كنا عم نتناقش إذا هو اختراع تركي جديد. الشباب الباقيين قالوا إنهم هن كمان أول مرة بيسمعوا فيه، فمنهني أرتورول على الاختراع يلي أكيد لازم جربه يوم من الأيام. انتقالا إلى الجزء الممتع، لازم بعد الغدا نتحرك شوي. تيبل تنس هي رياضتي المفضلة حاليا يلي ما زلت عم نتعلمها، بغض النظر أن عم نلعب جنب الحمامات بسبب ضيق المساحة بكلية الطب، إلا أنه الأجواء فخامة صراحة. شعوب الأمة الطبية كلها بتجتمع حولك حتى تشوف مين حيخسر حتى تلعب محله. أو هلو. صديقي هون كان عم يحاول يصورني بطريقة احترافية،
شكرا جزيلا. هلو، سلامات من شبيبة الأمة الطبية كلها إليكم أيها المشاهدون والمشاهدات. الساعة 1:30 عودة إلى المستشفى، إلى العيادة. أنا هون مع دكتور ديريا ودكتور جنان. أكتر وقت بستمتع فيه هو العيادة، بتكون على تماس مباشر مع المرضى. صراحة أكتر شيء لفت نظري هون هي الطريقة يلي بيحكي فيها الدكاترة مع المرضى. بيحكوا جدا بطريقة لبقة واحترافية، ويلي تعلمت منها كتير صراحة. بالقسم الجيني ولما المريض بيحكي لك قصة مرضه فبنرسم شجرة العيلة تنشوف إذا المرض موجود عند أخوانه، أهله، أجداده إلى آخره، ويلي بنسميه بيديجري. هيدا بيرجعني إلى مرحلة الطفولة لما كان عمري 12 سنة، أول مرة رسمت فيها بيديجري بحياتي. الساعة 3:15 حيكون عندي شرح بعد 15 دقيقة، قررت إني أخذ كوب من القهوة حتى يكون الذهن صافي. الساعة 3:30 العالم كلها اجتمعت. البروفيسور قررت أن نعمل الاجتماع بطريقة ودية بعيدا عن الأجواء الجدية في قاعة المحاضرات. ليست التجربة الأولى يلي بقدم فيها بريزنتيشن، إلا أني بحس أني بحاجة طور نفسي أكثر بهذا المجال، كونه من المواضيع يلي جدا بهتم فيها. من بعد ما خلص موضوعنا اجا وقت نحكي عن لبنان. حكينا تاريخ، ثقافة، مطبخ، أماكن سياحية، كل شي حكينا. لكن أكيد يلي لفت الانتباه هي فيروز وعائلة الرحابنة والإرث الموسيقي الكبير يلي زادوه على الثقافة اللبنانية. على فكرة في بين تركيا ولبنان في كتير موسيقى مشتركة، فمثلا هيدي الموسيقى أكيد الكل بيعرفها سواء عرب أو أتراك، هي موسيقى حنا السكران لفيروز. من بعد الشرح كتير عجبوا لبنان وقرروا أنه الوجهة السياحية القادمة ستكون لبنان، كون الأسعار جدا مناسبة بهيدي الفترة. الشرح كان جيد، فقررنا أن ناخد سيلفي، كونه حيكون هيدا آخر يوم إلي بالقسم. خلص الطب الجيني صراحة كانت من أفضل المراحل اللي قضيتها بالمستشفى لحد الآن. القسم منظم بطريقة ممتازة، يعني إذا عندك سؤال معين بتعرف وين تسأل ومين تسأل بالضبط، وهيدا موضوع مهم جدا. شيء أكيد بيعود لبروفيسور فاطمة صلان المسؤولة عن القسم. شكرا على هالتجربة الرائعة. الساعة 5 نهاية الدوام. حزين شوي إني خلصت من هالقسم، لكن هيك الحياة، لازم نتطلع إلى بدايات جديدة قادمة. إذا عجبك الفيديو فياريت تعمل لايك، هالشي بيساعدني كتير. بس هيك، بشوفك بالفيديو الجاي. باي باي.